سنة جديدة وحلقة جديدة. هجرب لكم النهاردة مطاعم بيتزات مختلفة بتقدم حاجات جديدة. فاحنا النهاردة قررنا ان احنا هنجرب 4 انواع بيتزات مختلفة، وكل بيتزا تعتبر ليها ستايل معين غير البيتزات العادية اللي احنا متعودين عليها. حلقة جديدة مختلفة غير باقي الحلقات، كمان انا غايب لكم بقالي كتير قوي يعني. فاهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من قناة ماريانو، والنهاردة هنعمل حلقة البيتزات المختلفة. بصراحة ما فكرتش في الاسم لسه يعني، بس هفكر في الاسم واقول لكم يعني عشان ما اطولش عليكم. يلا بينا نروح على اول مطعم معانا، وهو بغض النظر عن منظري دوت، لكن احنا وصلنا لاول مطعم معانا بيتزا BITZA دوت متخصص في الديترويت بيتزا ديت. يعني عامه هوريكم شكلها عامل ازاي. هي بتكون عباره عن عجينه بس سميكه شويه، بتكون شبه البيتزا العاديه بس المختلف طريقه التوبينجز والعجينه ذات نفسها. فهو عامه ورايا اهوت، فخلينا نجربه مع بعض. هو المفروض يا اما بيبيع بالسلايس يا اما بيبيع بالبيتزا الكامله، بس تقريبا هي غاليه جدا، فاحنا ممكن نجيب لنا مثلا سلايسين بطعمين مختلفين عشان احنا لسه قدامنا الطريق طويل جدا. ممكن سلايسين ممكن 4 على حسب يعني البادجت هتكفي قد ايه. بغض النظر عن منظري، لان انا كنت في ارشري. الصور هحطها لكم هنا، ممكن تجربوها يعني. يلا بينا نجرب بقى البيتزا. عامة لسه مش عارف المنيو بتاعتهم ايه، فانا هخش دلوقتي واطلب. يا جماعه انا كنت بفتكر المكان اكبر من كده شويه يعني. بصوا، هو المكان عباره عن مطبخ وكام ترابيزه بس صغيرين كده، في ترابيزه بره بس هي اتاخدت. فانا حاليا قاعد جوه المحل، فبحاول ان انا اتكلم ايه على قد كده ويعني ما اعملش دوشه يعني. انا قاعد مؤدب. عامه احنا طلبنا 4 بيسز. ما انا زي ما قلت لكم هي بتبقى يا اما سلايس، مش سلايس يعني مربع، يا اما مربع بالطول مستطيل. يعني هو مربع بالطول مستطيل برضه بس اكبر شويه. ديت تقريبا اول الكبير شويه بيبقى 6، والاصغر بيبقى 3، والاصغر واحده بقى خالص اللي هي بتبقى مربع ديت. فاحنا طلبنا 4 مربعات على اساس ان احنا نجرب حاجات مختلفه. وعامه المربع الواحد، انا مستغرب قوي من كلمه مربع ديت في البيتزا يعني، بس المربع الواحد غالي. اعمل له تقريبا يعني في رينج 88 90 جنيه، فوتشز غالي قوي. انتوا هتشوفوا عامه المربع هيبقى حجمه عامل ازاي، صغير قوي قوي. مش عارف بقى، خلينا نستنى ونشوف الاكل هيبقى شكله عامل ازاي وطعمه عامل ازاي. انا مش متفائل قوي يعني، بس مش هعلي الاكسبكتيشن بتاعتي. اوكي، خلينا نستنى الاكل. بعد طول انتظار وصل لنا الاوردر. معلش بقى انا بقيت اصور بالكاميرا الثانيه، فهي كده انتوا فاهمين يعني. بصوا احنا طلبنا 4 اصناف: سوبر سوبريم وتشيكن رانش وبيبروني، بس ديت بقى سويت بيبروني. ديت بتكون بالتشيلي هاني حاجه شبه كده، وتشيز برجر. خلينا بس ايه نجرب حاجه من كل حاجه. انا قسمتهم نصين عامه عشان اقدر اكمل باقي اليوم وعشان اقدر اخد باقي حاجات للبيت. خلينا نبدا باول حاجه اللي هي اشهر حاجه جدا، تشيكن رانش. ده كده نص تشيكن رانش. ماشي، خلينا ندوق كده. بسم الله. هي العجينه زي ما انتم شايفين كده سميكه جدا، جبنه كتير، تشيز حاجه كويسه. مش عارف طعمها هيبقى عامل ازاي، اول مره اجربها اصلا، بس انا متوقع ان هي مثلا تكون شبه بيتزا البيت مثلا. انا محتاج ان انا ابطل احط اكسبكتيشنز في دماغي عشان ما ابوظ التجربه على نفسي. كويس انا قلت الاكسبكتيشنز لان هي قلتها اوفر. حلو اللي هو لسه طالع كده من الفرن. العجينه هشه قوي غير ما انا كنت متوقع خالص. الجبنه حلوه جدا، الصلصه تحفه. حلوه قوي، بالذات الكراست اللي ورا ديت دي حروقه كده شويه مقرمشه. خلينا نخش على تاني اشهر حاجه، البيبروني. مش عارف بقى هل في بيبروني تحت الجبنه ولا لا، بس اللي ظهر قدامي اللي هم قطعتين بس في نص السلايس تقريبا. في البتاع كلها اللي باين 4، ممكن يكون في جوه تحت الجبنه بس ما اعرفش. خلينا ندوق. بسم الله. ما ظهرتنيش شبه التشيكن رانش. برضه سنه التشيلي هاني دوت مش عارف اسمه ايه، مش حاسس بيه قوي يعني. توقعات بدات تنزل تاني. نخش بقى على الحاجات اللي انا متحمس ليها، السوبر سوبريم. بصوا كميه التوبينجز اللي فوق، تقريبا بيكون فيها صدق ولحمه مفرومه، بيبروني، ومش عارف ايه كمان تاني، بس يعني انا متحمس جدا للبتاعه ديت. خلينا ندوق. حلوه بس اساسها عاديه يعني. الصلصه في التشيكن رانش كانت احلى بكتير، يمكن عشان الرانش والصلصه عاملين ميكس كويس. ديت تمام، كميه كويسه، اوفر لحمه كتير جدا، بس ما ابهرتنيش قوي يعني. حاسسها عادي، ممكن ادوق في اي حته ثانيه. انا قاعد باكل مش عامل حساب اللي لسه في 3 مطاعم ثانيين واتقل من ده بكتير. بس يلا انا جعان بصراحه، ما اكلتش حاجه من الصبح، خلينا ناكل براحتنا. نخش بقى اللي انا متحمس له.
المفروض ان هي بتكون عليها برجر. هي قالت لي احنا بنعمله عندنا هنا مش بنجيبه من بره. فده تقريبا ده سماش برجر، وتقريبا الصوص اللي محطوط من فوق دوت اغلب محلات البيتزا بتحطه اللي هو البيك تيستي. بس خلينا ندوق، ممكن يكون مغيرين الصوص. بسم الله. مختلفة لذيذة. البرجر بتاعهم طعمه حلو، تحس ان انا كده باكل ساندوتش سماش برجر. انا عارف ان هي خارج السياق شوية، لكن لو هطلب مثلا تاني ممكن اطلب التشيكن رانش والتشيز برجر. مختلفين، طعمهم ريتش كده اكتر غير التانيين، حاسسهم عاديين جدا. ممكن اي مطعم او ايا كان مين اللي بيعمل بيتزا ممكن يعمل شبه كطعم مش كتجربة. اوكي، خلينا نخلص البتاع ديت ونروح على المطعم اللي بعده والبيتزا اللي بعدها. يلا بينا. تاني مطعم معانا وتاني فكرة بيتزا معانا وهي الديب ديش او الشيكاغو بيتزا. هشرحها لكم عامة لما هنيجي نخش المكان. بس تاني مكان لقيته جنب المطعم اللي احنا كنا فيه اللي هو بتاع بيتزا دوت، وهو تاك دوت. عامة امريكان كوزين. هو كنت المفروض هاخد كانتري هيلز، بس حسيت ان كانتري هيلز يعني موجود في كل حته وموجود في اغلب المحافظات، بس تاك دوت موجود في اسكندريه بس، فقلت يعني واي نوت. وفي نفس الوقت هو برده جنب المحل التاني، فبدل ما اضرب مشوار لحد ستانلي فخلينا نروح نجربه ونشوف ايه حوار الشيكاغو بيتزا دوت. يلا بينا. طلبنا الشيكاغو بيتزا، جبنا تقريبا كان اسمها ايه؟ تشيكن كرو حاجه شبه كده، مش فاكر. حط لكم الاسم هنا. عامه كان سعرها تقريبا 300 حاجه و50. استنوا القطر يعدي بقى. ديت بتكون تقريبا كريسبي تشيكن وعليها صوص بافلو رانش، وجبنا اونيون رينجز لان انا بقالي كتير ما جربتهاش. فخلينا نبدا بالاونيون رينجز. ده تقريبا مش عارف ده صوص ايه، ده صوص رانش دوت ولا مايونيز. خلينا ندوق. لا انا ما عملتش صوت الجماعه، ما اعرفش. يلا بينا. بسم الله. اول مره اكل اونيون رينجز تكون مقرمشه. ده صوص رانش. دايما الكولا بتبقى طريه كده عشان بتبقى محطوطه في البرجر وبتاع. خلينا ناخد سلايصايه. مش مقطعنا كويس ليه؟ بصوا عامة التشيكن شيكاغو ديت بتكون زي ما اسمها التاني ديب ديش. هي بتكون بتتحط في زي حله كده وانا مش عارف اسمها ايه، الصينيه بس غويطه شويه، وبتكون بتحط طبقه من البيتزا، بعد كده جبنه كتير، بعد كده نقفل بقى الطبقه ديت ونحط بقى فوق الصلصه والمكونات التانيه. ده المفروض يعني اللي بتتعمل بيه. هنا شكلها تقريبا هم حاطين الجبنه مش قافلينها، فخلينا ندوق، خلينا نشوف بقى. اخدنا لنا كده سلايصايه. انا حاسس ان هم ناسيين حاجه، صح؟ جلوب. شوكه، سكينه. هو مفيش خالص؟ لا. غالبا معتمدين ان انت تحط يعني تاكلها بايدك غالبا. لا دي شيكاغو ما بتتاكلش غالبا يعني. بس بص لو مسكتها بايدي هتصيص. بص المشكله اللي هم ما قفلوش البتاع من فوق، ان الجبنه كلها هتقع دلوقتي. يلا بينا. بسم الله. انا عايز اوزع بالحليب بالكاميرا. مش عارف ليه حاسس ان هي محتاجه صوصات اكتر. لما هتدوقها هتفهمني. الحلو فيها ان الجبن كتير، الجبن الى حد ما طعمها كويس، بس مش اللي هي عارف انت لما اكلت البيتزا اللي هناك ديت حاسس بطعم الجبنه كده كنت ديت تحس لا عادي، ما تلذذتش قوي يعني. كانت محتاجه صوص اكتر عامه يعني، بس قشطه اوكي لذيذ. ممكن كاوفرول هي غاليه تمام، تجربه كويسه، لكن مش دوت الشيكاغو بيتزا اللي احنا كنا متعودين عليها. مثلا هو في العادي كانت ديت بتكون مقرمشه شويه علشان تحافظ مثلا على القوام بتاع البيتزا. يكون في طبقه ثانيه وبتبقى متحفره كده وبيتحط عليها الصلصه من فوق. هنا تقريبا عاملين العكس، هم حاطين صلصه تحت زي البيتزا العاديه، من صلصه تحت والجبنه فوق كتير. يعني مش احسن شيكاغو بيتزا اكلتها في حياتي يعني، بس مقبول. خلينا نخش على البيتزا اللي بعديها، ومش عارف صراحه هتكون انهي واحده فيهم، بس يلا بينا. تالت مكان معانا، هي مش اختراع جديد ومش حاجه مثلا شبه شيكاغو وشبه ديترويت، لكن هو اختراع كده لقيته في اسكندريه. عاملين شكل البيتزا مختلف شويه، شكل اسطواني، دي حاجه غريبه. فقلنا برده ايه نجربه نلحقه قبل ما يقفل، عشان برده هو معلوش رجل كتيره، وهو بيتزا اند. بصوا هو الخيارات هنا كتير، بس انا مش عارف اختار ايه بصراحه يعني. وريحه المكان شبه الجارليك، تحس ان عاملين جارليك بريد كتير قوي. كان هسيب الاختيار دوت لصديقي هو اللي يختار بقى. شوف لنا حاجه بقى ناكلها. تشيكن بيستو. حلو، فكره حلوه. فكره جديده. انا بخاف من البيستو لان ساعات لو ما ظبطش بيقلب نعناع. لا يا ريت. ايه؟ ملوخيه. يا ملوخيه بيتزا. ما هم الاثنين نفس الكونسيبت. ماشي يلا واحده بيستو. نجي لكم لما الاوردر يخلص. يلا
في حاجه بس لفتت نظري عايز اقولها لكم، الميوزك اللي شغاله ديت ما تقلقوش منها، هي الاسعار مش غاليه قوي، اللي احنا جايبينها تقريبا 195. بحاول ادور هل هي شامله الضريبه ولا لا يعني، بس ان شاء الله تكون شامله الضريبه. ديت عاملاها 195 ما تقلقوش، مش ب 600 جنيه، الميوزك بس تمويه ما تقلقوش. والمكان اوبن كيتشن كمان، لو عرفت اللي هصورها هصوره لكم يعني، بس يعني انت بتبقى شايف البيتزا بتاعتك وهي بتتعمل قدامك. هي تقريبا ما بتاخدش وقت لان هم تقريبا عاملينها مش اوفن اللي هو التراديشنال، هو بيبقى شبه الالكترونيك كده شويه، هو بيخلص العجينه يقوم حاططها في البتاع، تعدي في سير تطلع بيتزا جاهزه، مش بتاخد وقت تقريبا اتمنى. استني طب اوريكم المطبخ شكله عامل ازاي. ده الشكل الثالث معانا. انا مش عارف بصراحه يعني، هو تقريبا مسمينه هنا لاين بيتزا، بس انا ما شفتوش في اي حته عامه في اي مكان. ممكن بيتزا هات بدات تنزله دلوقتي اسمها فلات بيتزا او مش عارف اسمها ايه يعني، بس ديت حاجه جديده يعني منزلينها. المكان ده عامه هو اللي كان عاملها من الاول يعني، مش عارف هل ده اختراع بتاعهم ولا دوت حاجه عاملينها قبل كده ولا لا. وفي صوص هنا قال لي دوت اسمه على اسم المكان، اسمه صوص اند. هو في مكونات غريبه كده، هو قال لي سريعا كده وقال لي في مكونات ثانيه مش هقدر اقولها لك لان دوت خاص بالمكان، فخلينا نشوف. هو خلصت بسرعه اسرع بكتير من البيتزا اللي فاتت، ديترويت والشيكاغو. الشيكاغو قعدت وقت طويل قوي وفي الاخر طلعت بارده، مش احسن حاجه يعني، بس ما علينا، مش مقطعنا عليه. مش عارف حاسسها شبه الفطير شويه يعني، البيستو بتاعهم طعمه حلو، مش كارت ملوخيه يعني. اللي فاتت دي ما كانش فيها اي موتزاريلا ولا اي حاجه، فخلينا ناخد بقى حته من النص فيها فراخ بصل والجبنه والبيستو. ماشي يلا بينا بسم الله. البيستو عامة كان اختيار جيد، انا ما كنتش اختار عامة بس هو كان اختيار جيد. بص هو مش حاجة مختلفة شبه اللي احنا جربناهم قبل دول يعني، الشيكاغو والديترويت. هي بيتزا عادية بس بشكل مختلف. خلينا بس نجرب الصوص بتاعهم السيجنتشر. شبه الهاني ماسترد شويه، بس في سنه زياده كده مش عارف احددها، بس هو قريب جدا من هاني ماسترد. بس ما عنديش حاجه تانية اقولها لان هي بيتزا عاديه بس بتختلف في الشكل. وخلينا نخلصها ونروح على اخر نوع معانا، البيتزا بتاع النهارده. قرب معايا. هو بالنسبه للمطعم هو سريع اوكي تمام. البيتزا بالنسبه اللي احنا بنجرب النهارده حاجات جديده، فهي مش جديده قوي. ممكن حته البيتزا بيستو ديت جديده يعني، انا عمري ما جربت بيتزا بيستو قبل كده. ممكن مكرونه بيستو بس بيتزا بيستو لا. وانا مبسوط كمان بان المحل دوت براندد لدرجه ان حتى التري براندد باللوجو بتاعهم، والناس هناك ذوق لاقصى درجه. هم تقريبا 2 هم اللي شغالين هناك، ما اظنش تقريبا ان هم محتاجين اكتر من كده، لان الحاجات زي ما قلت لكم هي ماشيين، مش هتلاقي زحمه. وتقريبا صاحب المحل ذوق جدا، بيتعامل بكل لطف وبيفهمك ويشرح لك ومعاك واحده واحده. مش عارف ايه اللي هيفرق في كده يعني، بس دوت هيفرق في الناس اللي عايزين مثلا مش عارفين يجربوا ايه مثلا. عامه الاسلوب بيفرق. كده فاضل لنا اخر ديستنيشن. انا حبيت بس افتح الكاميرا اقول الكلمتين دول عشان انا اتبسطت جدا بالمعامله بتاعتهم، اتبسطت جدا بالتجربه الجديده ديت. في الطعم مش اجدد حاجه، لكن في الاكسبيرينس حاجه محترمه. فخلينا نروح على اللي بعده. اخر ديستنيشن معانا زي ما انتم شايفين كده النابوليتانا بيتزا. دي طبعا خلينا ختمه الفيديو تكون الاصل بتاع البيتزا. تقريبا المحل دوت صورناه قبل كده زمان، من اول تقريبا فتحنا القناه، اللي هو الخطاب. ممكن تشوف الفيديو هنا او هنا، مش عارف هو بيبقى ظاهر فين دوت، لما احنا كنا قايلين ان هي اطول مطه جبنه واحسن بيتزا ومش عارف بتاع. هو عامه المطعم عدى عليه حوارات كتيره يعني، بس قررنا ان احنا نرجع له تاني على اساس اللي هو نشوف هل هو نفس المستوى ولا لا. وفي نفس الوقت اسعاره غلت جدا عن اللي كان زمان يعني. زمان كنا جايبين تقريبا بتاع 3-4 بيتزات ولا 5 بيتزات، دلوقتي البيتزا الواحده عامله لها 225 جنيه تقريبا او اغلى تقريبا مش فاكر. ده اغلى بكتير من المطاعم اللي فاتت بالنسبه للخطاب يعني. مش مهم، خلينا نشوف لسه الطعم زي ما هو ولا لا لو فاكرين يعني. ممكن برضو تبصوا على الفيديو التاني وتقارنوا ما بين البيتزتين وتشوفوا ايه اللي اختلف. هو عامه البرزنتيشن اختلفت تماما عن زمان. انا عايزكم تخشوا تتفرجوا على الفيديو القديم وتشوفوا الفرق. ماشي خلينا بسم الله. لسه الطعم زي ما هو حلو، الصلصه حلوه، البيبروني حلو، الجبنه اقل سيكه. لو انتوا فاكرين برضو في الفيديو الجبنه كانت بتمط الاخر، دلوقتي مفيش مطه ولا حاجه، ناشفه شويه مع انها لسه طالعه من الفرن. ممكن عشان الجو بتاع، بس برضو اختلاف كبير جدا ما بين دلوقتي وما بين زمان، بس يعني شغال. لحد دلوقتي يعتبر كويس يعني. بس نحط ديت كده على جنب. خلينا بقى نشوف ترتيب البيتزات من وجهه نظري شخصيه طبعا، عشان ما حدش يقول انت ما بتفهمش ولا حاجه.
ده ذوقي الشخصي. اول واحد ممكن نقول الديترويت بيتزا، بس لو هتاكلها في المحل، عشان طبعا العجينه بتكون فلافي كده وهي سخنه، لما بتبرد بتبقى خلاص بيتزا بيت، حته عجينه فوقها حتتين جبنه وبتاع، وبتبقى مش احسن حاجه يعني. ممكن نقول النابوليتانا رقم 2، طعم ألذ، نفس الكونسبت بتاع النابوليتانا، وفي نفس الوقت يعني هو حاول يحافظ على ما تمكن يعني من انقاذه يعني، بس مش بنفس مستوى زمان. ثالث واحد اللاين بيتزا، كانت لذيذه وحلوه، وفي نفس الوقت هو اختراع جديد، هو شكل جديد، بس البيتزا البيستو بالنسبه لي كانت حاجه تجربه جديده وكانت لذيذه. اخر واحد طبعا اللي هو ديب ديش او الشيكاغو بيتزا، ما كانتش حلوه خالص وما كانتش معموله كويس، تقريبا هم في المطعم ما كانوش ظابطينها كويس يعني. بس دي كانت نهايه حلقه النهارده. لو عجبتك الحلقه ما تنساش لايك شير سبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وقول لنا برضو ايه الحاجات الغريبه اللي احنا ممكن نجربها تاني في حلقات جديده. ويلا بس كده، سلام.